اهلا بيكم في حلقه جديده من ضيوف عشاق السعرات. النهارده باذن الله حلقتنا هتكون مهمه جدا لان احنا هنتكلم عن حاجه من اهم الحاجات اللي بتوفر معانا استهلاك بنزين وبتفرق في اداء العربيه فرق كبير. النهارده باذن الله هنتكلم عن مايسترو العربيه، بمعنى هنتكلم عن حساس الشكمان اوتو سنسور. ايه وظيفته؟ اولا وظيفته ان هو بيشم العادم اللي طالع من العربيه ويبدا يقول للكمبيوتر، لان زي ما احنا عارفين الكمبيوتر في النهايه جزء اعمى مش شايف حاجه، بيشوف عن طريق الحساسات، فالحساس بيقوله له وهو بيدي على هذا الرقم اللي جاي له، بيبدا يدي عليها اوامر. فالاوامر دي لو جات له الرؤيه غلط فهيدي الاوامر غلط زي اي مسؤول. فالمهم الفكره هنا حساس الشكمان وظيفته ان هو بيشم ريحه العالم زي ما قلنا ويبدا يدي اوامر للكمبيوتر ويبدا يقول للكمبيوتر انا والله شامم من ريحه العالم البنزين فيه قليل شويه، زود لي البنزين. نسبه الخليط المظبوطه بتبقى 1 جزيء بنزين من 14 جزيء هواء. يبدا ان هو يقول له لا خليهم 2 جزيء، خليهم 3. تبدا العربيه مع التزويد تبدا تلاقيها بتطلع من ورا دخان اسود. الدخان الاسود ده عباره عن ايه؟ بنزين مش محروق كويس، بدل ما بيطلع ناتج الحريق ثاني اكسيد الكربون بيطلع اول اكسيد الكربون ودي اكاسيد سامه. تمام؟ وضاره جدا للبيئه. فاحنا النهارده باذن الله هنتكلم ان احنا ازاي بدون ما ندفع حاجه زي ما احنا متعودين اسلوب السكن المخترع بكل بساطه، فكر علمي، فكر جديد ان شاء الله، ان احنا نوفر استهلاك بنزين، نحسن اداء العربيه، وباذن الله مش هندفعكم اي حاجه. نبدا مع بعض. انا لاحظت في عربيتي انا شخصيا ان مع الوقت بدا استهلاك البنزين بتاعها يعلى قوي، يعلى لدرجه الغباء، يعلى لدرجه 58 لتر بنزين بيمشوا العربيه 250 260 كيلو. طبعا ده استهلاك رهيب، معنى كده ان ال 20 لتر بنزين او زي ما بنقول في مصر الصفيحه بتمشي العربيه 100 كيلو. متخيل 20 لتر بنزين بيمشوها 100 كيلو؟ طبعا استهلاك غبي. لمبه الاعطال ما كانتش لسه نورت. ليه؟ حساس الشكمان من ضمن الحساسات الاساسيه قوي في اداء العربيه، ولما بيحصل فيه مشكله لازم لمبه تشيك انجن اللي هي اللمبه الصفراء اللي عليها متصله في التابلو اللي هي ظهرت قدامنا دلوقتي في الفيديو دي لازم تنور. طيب ليه ما بتنورش اول ما بيحصل مشكله، او ليه ما بتنورش مع ان في استهلاك غبي في البنزين؟ ليه؟ لان الكمبيوتر بيبقى سامح لحساس الشكمان ان هو يديله تدريج من 0 ل 10 مثلا مثلا. فاحنا لو هو امتى بقى ينور لما يجي له -1 او +11. انما غير كده ممكن يبقى هو موجب 10 والدنيا بايظه خالص والاستهلاك عالي والعربيه عدمانه خالص والاداء بتاعها تعبان في نفس الوقت مش منور. فمع الوقت لمبه الاعطال عندي نورت، بدات ان انا ادور كمبيوتر كشف الاعطال ان في مشكله في حساس الشكمان. طيب حساس الشكمان غالي ليه؟ لان حساس الشكمان عنده 4 طرف. برضه معلومه سريعه زي ما احنا متعودين، 4 طرف دي حساس شكمان نوعين، نوع 2 طرف او نوع طرف واحد اللي هو بيبدا يقرا لما العربيه توصل لدرجه حراره التشغيل الطبيعيه بتاعتها. انما هو في البدايه والعربيه اول ما بتدور يكون الكمبيوتر داخل في حاجه اسمها اوبن لوب، ما بيقراش من حساس الشكمان اصلا لانه هو بارد ما بيقراش كويس. فلما يبدا يسخن ويبدا يديله قرايه كويسه يبدا ان هو ياخد منه القرايه. مع التطور العربيات الحديثه بدا ان يبقى فيها الحساس بتاع الشكمان له 4 طرف، 4 طرف دول 2 بيقروا و2 سخان. يسخن الحساس اول ما انت تفتح الكونتاكت يروح مسخن الحساس عشان يبدا يقرا معاك من اول لقطه دوار، فيوفر معاك بنزين على طول. ما يسمحش العربيه زي ما كنا زمان ندور العربيه نشم ريحه بنزين الاول كده نايم وبعد كده تبدا العربيه تظبط معاك. خلاص الكلام ده بقى. نرجع لموضوعنا. الفكره ان حساس الشكمان انا فكرت طيب ده حله ايه؟ الفكره ان حساس الشكمان زي ما قلنا عامل زي الذواق اللي بيجروه في المطابخ بتاعت الفنادق الكبيره. الذواق ده وظيفته ان هو بيدوق الاكل جديد ويبدا ان هو يقول لا زود لي ملح، زود لي شطه، زود لي سكر. فهو ده وظيفه حساس الشكمان. مع الوقت لو فرضنا ان الذواق بتاعنا ده او الانسان اللي بيشم الانف بتاعته مع الوقت حصل فيها برد، حصل فيها سكام، مع التراب اللي في الجو بدا ان هو ما يشمش كويس، هيبدا يديني قرايات غلط ويبدا الكمبيوتر اللي هو عقل العربيه يبدا ياخد معلومات غلط ويبدا على اساسها يدي اوامر غلط، فيبقى استهلاك العربيه في الناس. فكرت ليه؟ طب انا ليه ما اطلعش حساس الشكمان ده ما احطوش ارطبه كويس جدا بكربونات كلينر، اشيل ترسبات الكربون اللي عليه، لان هو اكيد اول حاجه بتاخد ترسبات الكربون بعد الموتور. يعني اذا كان بيقل الشكمان من ورا بنلاقي عليه هباب ناعم اللي هو التراب الاسود ده اللي هو كالسيوم الكربون بنلاقي عليه. طب ما بالك بقى بحساس الشكمان اللي هو في بدايه جوده الحريق خالص، ده اللي بياخد القصه كلها في الاول. هو الفكره هنا ليه ما فكوش انا نضف؟ فكيته نضفوا كربونات كلينر زي ما هنشوف الطريقه باذن الله في الجزء الثاني اللي هو الجزء العملي بتاع الحلقه بتاعتنا.
الفكره هنا ايه؟ بعد ما جربت النتيجه دي او بعد ما جربت الفكره دي، النتيجه هلاميه. بمعنى ان عربيتي، طبعا كل ده متصور زي ما قدامكم دلوقتي في الفيديو، عربيتي اللي كانت التانك الكامل بتاعها بيديني 280 كيلو مثلا، لا بقى بيديني 600 كيلو، 599. انت متخيل فرق الاستهلاك قد ايه؟ متخيل التوفير؟ وفي نفس الوقت انا ما دفعتش ولا جنيه. حساس الشكمان عندي 2 حساس، انا بمثل عليها انا شخصيا عشان اعرف ان انا ولا حاجه. حساسين شكمان عندي عاملين 2000 جنيه في مصر، متخيل؟ فلا انا ما غيرتهمش. ناس كتير لما تطلع طالعه النت تبقى منوره تساله في ايه، يقول لك حساس شكمان. طب ما غيرتوش ليه؟ اصل الصنايعي قال لي ان انا هغيره، هتكلف على الفاضي وشويه هينور تاني. طب الاخبار استهلاك البنزين معاك ايه؟ والله الاستهلاك عالي بس انا اتعودت. لا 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 لا، كل ده هيمنع باذن الله. خلاص؟ باذن الله هنشوف الكلام ده كله في الجزء الثاني بعد الفاصل. اتمنى نقدر تنفذوا الموضوع، وزي ما قلت لك اي حد عنده استفسار، اي حد عنده ملحوظه يقولها لي، بس بعد ما يجرب مش قبل. جرب الموضوع وابدا اديله التقييم بتاعك، واستنى تقييماتكم باذن الله في الفيديو تحت الفيديو باذن الله. ولو في عندك اي مشكله قابلتك بلغني بيها وانا باذن الله نحلها مع بعض باذن الله. اشوفكم الحلقه الجايه على خير، وهسيبكم دلوقتي مع الجزء المهم بتاعنا اللي هو الجزء العملي بتاع الحلقه بتاعتنا. اشوفكم على خير باذن الله في الحلقه الجايه. باي. بدراع عزم هنبدأ نفك أول تكة في الرباط بتاع حساس الشكمان بتاعنا، لأن المكان بيبقى سخن جدا فبيبقى قافش مكانه. طبعا احنا بنفك بمفتاح 22 مشنشر مكسح. 90% من حساسات الشكمان بتبقى بنفس المقاس ده. تمام. هنبدأ نفكه بشويش، وأهم حاجة نخلي بالنا من السلك إن احنا ما نقطعش السلك واحنا بنلف، يعني نخلي السلك بيلف معانا مستريح. هنطلع حساس شكمان ونبص عليه، هنلاقي طبعا عليه ترسبات كربون كتير جدا وشكله حالته زعلانه قوي. هنجيب كربيراتور كلينر ونبدا في فتحه من فتحات الحساس، ونبدا نحقن فيها كربيراتير بضغط جامد جدا، طبعا عشان ننظف ترسبات الكربون اللي بتبقى على القلب الداخلي بتاعه. بعد ما ننضفاه بالكربيراتير كلينر هنيجي على الحجر الجلخ بتاعنا اللي بيبقى عليه حجر فرشه ناعمه، بيبقى عباره عن سلك ناعم، ونبدا ان احنا ننضف عليه حساس الشكمان بتاعنا داير جوه وبره، والسن بتاعه اللي بيبقى طبعا عليه صدى علشان لما نيجي نربط تربط معانا كويس وبسرعه. وننضف الجسم الخارجي بتاعه كله، الداخلي والخارجي فوق وتحت. تمام. نبدا بعد كده نحقن تاني، وزي ما احنا شايفين بينزل ترسبات كربون صودا اهيت. بعد ما نضفنا بالفرشه بنبدا ان احنا ننضف تاني فتحه، وبعد كده بضغط هواء جامد نبدا ان احنا ننضف الحساس كويس جدا جدا، وما نسيبش اي سوائل فيه. بعد ما نضفناه كويس هننضف بالهواء الفرن والفتحه بتاعه الفرن اللي هنربط فيها اللي هو سن الرباط، حته شحم صغيره، وهنيجي على السن ونبدا نحط على الداير بتاعه حته شحم عشان يفك ويربط معانا كويس. لو حبينا ان احنا نفكه بعد كده طبعا نخلي بالنا اهم حاجه ما يجيش شحم ابدا على الراس اللي بتقرا. هنلف بشويش، واهم حاجه زي ما قلنا هنحافظ على السلك بتاعنا المفتاح ال 22 بتاعنا. بعد ما ربطناه مكانه هنبدا ان احنا نحرق بيه سنه يد العزم الجميله بتاعتنا، ونبدا نقرص قرصه صغيره. واهم حاجه ان احنا نخلي بالنا واحنا بنربط نبقى حساسين في الرباط، لان هو احنا وهو بارد هيربط معانا، انما لو جيت تحل لو انت قرصت جامد عليه مش هيرضى يحل. تمام. هنركب الفيشه بتاعتنا، وطبعا قبل ما هنركب اول الغطا الصاج بتاع الفرن. تمام. اللي هو الكفر بتاع الحمايه ده. هنركب الفيشه، طبعا هننضفها اول بالهواء علشان البنات بتاعه التوصيل توصل تعمل كونتاكت كويس. تمام. احنا يعتبر كده خلصنا. هنوصل الفيشه. خلاص كده تمام. رش الدبليو دي 40 بس على مكان الثلاث مسامير اللي هنربط فيهم عشان يربط معانا كويس ما يصديش مكانه. نربط الثلاث مسامير وكده موضوعنا خلص، واشوفكم باذن الله على خير الحلقه الجايه.